لا تقول عيب، لا، قل لها بأنك تحبها. شنو هاي عمي؟ تعال عمي، عمي لحقونا. لاحظوا ماذا يقول رسول الله صلى الله عليه وآله: كلما ازداد العبد إيمانا ازداد حبا للنساء. ولكم عمي وقفوا، سووا لكم مجلس بالعزاء، تعالوا قل للعالم تعالوا. هذا عمي صحيح، هذا دا يسولف، هذا لو يخط بصف الاستكان. الخطر يكون أكبر والتحدي أعظم للشاب المراهق. ومن أجل نجاح هذه العلاقة نشوف التأكيد الكبير في الرؤية الإسلامية على أهمية تعزيز وتعميق هذه العلاقة من خلال لاصق لا ينفك اسمه الحب. يحيى نحباني للو، يحيى نحباني للو. يراد انك كل واحد الآن تروحون اخواني تشوفون اولادكم، اذا يقرا نحباني للو لازم تجيبوا له واحد مثل عبوسي يترجم له. يقرا هندي تقول له حجم ومعاني ما افتهمت، قال هو ليش انا افتهمت حتى انت تفتهمين. الحديث اللي يخليه ينشد إليك ولا يروح يمينا ويسارا. فانتم مبارك عليكم زين، بس نحباني للو شلون هاي؟ هاي ما ينلبس عليها ثوب، ما ينلبس عليها ثوب. شلون خليتونا عم حسن احنا نمشي سياحي، هم بدون ثياب، سياحي جاي نمشي. ربي كما خلقتني. وين تصير اخواني؟ هذا وين يسمونه الفساد يا اخواني، هذا الفساد.